أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان الله. لهم لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة ولا
العزة لله جميعا هو السميع العليم. آمنت بالله صدق الله